صلى الله على محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Aqidatul Awam li Sayyid Ahmad bin Muhammad Al-Marzuki Al-Hasani Al-Maliki. Amda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani falhamdulillahil qadimil awwali al-akhiril baqi bila tahawuli thumma salatu wassalamu sarmadan ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqi ghaira mubtadi wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi ishrina sifa Allahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai sami'unil basiru wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu faqudratun iradatun sam'un basar hayatunil ilmu kalamun istamar wa jaizun bifadlihi wa adlihi tarkun li kulli mumkinin kafi'alihi arsala anbiya dhawi fatana bisidqi wa tablighi wal amana wa jaizun fi haqqihim min aradi bighairi naqsin ka khafifil maradi ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadalul malaika wal mustahilu diddu kulli wajibi فَفَلِّ خَمْسِنَا بِحُكْمٍ وَاجِبٍ تَفْصِيلُ 25 لازم كُلَّ مُكَلَّفٍ فَحَقِّقْ وَاغْتَنِمْ هُمْ آدَمٌ إِدْرِيسُ نُوحٌ هُودٌ مَعَ صَالِحٍ وَإِبْرَاهِيمُ كُلٌّ مُتَّبَعٌ لُوطٌ وَإِسْمَاعِيلُ إِسْحَاقُ كذا يعقوب يوسف وأيوب كذا شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تابع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم داغيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم مدامات الأيام والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل أشر منهم جبريل ميكال إسرافيل إزرائيل منكر نكير وراكب وكذا عتيد مالك ورضوان تذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا
وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب ختيمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه عمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وأمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما السبتان فضلهم جالي وزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت راضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وأباس كذا عمته صفية ذات تيذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فارا وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء فانفاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفاء أهله وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم
والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبياتها مزن بعد الجمال تاريخها لحي غر جمال سميتها عقيدة الأوام من واجب في الدين بالتمام وصلى الله على سيدي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان فالحمد لله القادم الأول الآخر البقي بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدي وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق وقائم غني وواحد وهي قدير مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات 7 تنتظم فقدرات إرادات سمع بصر حياة العلم كلام استمر وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فطانا بصدق والتبليغ والأمانة وجائز في حقهم من أراضي بغير نقص كخفيف المراضي إثباتهم كسائر الملائكة وجيبة وفضل الملائكة والمستحيل ضد كل واجب ففل 50 بحكم واجب تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم هم آدم إدريس نوح هود مع صلي وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب تذا شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تابا إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم دغيا عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم
تفصيل أشر منهم جبريل ميكال إسرافيل إزرائيل منكر نكير وراكب وكذا عتيد مالك ورضوان تذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب ختيمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه عمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وأمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما السبتان فضلهم جالي وزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت راضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وأباس كذا عمته صفية ذات تيذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فرد وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء فانفاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفاء أهله
وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة. نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق. والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أبياتها مزن بعد الجمال تاريخها لحي غر جمال. سميتها عقيدة الأوام من واجب في الدين بالتمام. وصلى الله على سيدي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القادم الأول الآخر البقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدي. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق. وقائم غني وواحد وهي قدير مريد عليم بكل شيء. سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم. فقدرات إرادات سمع بصر حياة العلم كلام استمر. وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء ذوي فطانة بصدق والتبليغ والأمانة. وجائز في حقهم من أراضي بغير نقص كخفيف المراضي. إثباتهم كسائر الملائكة وجيبة وفضل الملائكة. والمستحيل ضد كل واجب ففضل 50 بحكم واجب. تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع. لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب تذا. شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تابا. إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم دغايا. عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام.
والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل أشر منهم جبريل ميكال إسرافيل إزرائيل منكر نكير وراكب وكذا عتيد مالك ورضوان تذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب ختيمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه عمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وأمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما السبتان فضلهم جالي وزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت راضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وأباس كذا عمته صفية ذات تيذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافطارا عليه 5 بعد 50 فارا وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء وانفاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفاء أهله
وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة. نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق. والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أبياتها مزن بعد الجمال تاريخها لحي غر جمال. سميتها عقيدة الأوام من واجب في الدين بالتمام. وصلى الله على سيدي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القادم الأول الآخر البقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدي. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق. وقائم غني وواحد وهي قدير مريد عليم بكل شيء. سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم. فقدرات إرادات سمع بصر حياة العلم كلام استمر. وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء ذوي فطانة بصدق والتبليغ والأمانة. وجائز في حقهم من أراضي بغير نقص كخفيف المراض. إثباتهم كسائر الملائكة وجيبة وفضل الملائكة. والمستحيل ضد كل واجب فانفل خمسنا بحكم واجب. تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع. لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب تذا. شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تابا. إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم داغيا. عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام.
والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل أشر منهم جبريل ميكال إسرافيل إزرائيل منكر نكير وراكب وكذا عتيد مالك ورضوان تذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب ختيمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه عمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وأمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما السبتان فضلهم جالي وزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت راضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاختنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وأباس كذا عمته صفية ذات تيذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فارا وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء قد فاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفاء أهله
وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة. نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق. والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أبياتها مزن بعد الجمال تاريخها لحي غر جمال. سميتها عقيدة الأوام من واجب في الدين بالتمام. وصلى الله على سيدي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القادم الأول الآخر البقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدي. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق. وقائم غني وواحد وهي قدير مريد عليم بكل شيء. سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم. فقدرات إرادات سمع بصر حياة العلم كلام استمر. وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء ذوي فطانا بصدق والتبليغ والأمانة. وجائز في حقهم من أراضي بغير نقص كخفيف المراض. إثباتهم كسائر الملائكة وجيبة وفضل الملائكة. والمستحيل ضد كل واجب ففضل 50 بحكم واجب. تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صلي وإبراهيم كل متبع. لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب تذا. شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تابا. إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم داغيا. عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام.
والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل أشر منهم جبريل ميكال إسرافيل إزرائيل منكر نكير وراكب وكذا عتيد مالك ورضوان تذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب ختيمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه عمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وأمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما السبتان فضلهم جالي وزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت راضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وأباس كذا عمته صفية ذات تيذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فارا وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء فانفاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفاء أهله
وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة. نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق. والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي. وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل. أبياتها مزن بعد الجمال تاريخها لحي غر جمال. سميتها عقيدة الأوام من واجب في الدين بالتمام. وصلى الله على سيدي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القادم الأول الآخر البقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدي. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق. وقائم غني وواحد وهي قدير مريد عليم بكل شيء. سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم. فقدرات إرادات سمع بصر حياة العلم كلام استمر. وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. أرسل أنبياء ذوي فطانة بصدق والتبليغ والأمانة. وجائز في حقهم من أراضي بغير نقص كخفيف المراضي. إثباتهم كسائر الملائكة وجيبة وفضل الملائكة. والمستحيل ضد كل واجب ففضل 50 بحكم واجب. تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع. لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب تذا. شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان تابا. إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم دغايا. عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام.
والملك الذي بلا أب وأم لا أكل لا شرب ولا نوم لهم تفصيل أشر منهم جبريل ميكال إسرافيل إزرائيل منكر نكير وراكب وكذا عتيد مالك ورضوان تذا أربعة من كتب تفصيلها توراة موسى بالهدى تنزيلها زبور داود وإنجيل على عيسى وفرقان على خير الملا وصحف الخليل والكليم فيها كلام الحكام العليم وكل ما أتى به الرسول فحقه التسليم والقبول إيماننا بيوم آخر وجب وكل ما كان به من العجب ختيمة في ذكر باقي الواجب مما على مكلف من واجب نبينا محمد قد أرسل للعالمين رحمة وفضيلا أبوه عبد الله عبد المطلب وهاشم عبد مناف ينتسب وأمه عمينة الزهرية أرضعته حليمة السعدية مولده بمكة الأمينة وفاته بطيبة المدينة أتم قبل الوحي 40 وأمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم 3 من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب أتاه إبراهيم من سوريا فأمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجة و4 من الإناث تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بعلها علي وابنهما السبتان فضلهم جالي وزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت راضية عن 9 نسوة وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة صفية ميمونة ورملة هند وزينب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وأباس كذا عمته صفية ذات تيذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما من غير كيف وانحصار وافطارا عليه 5 بعد 50 فارا وبلغ الأمة بالإسراء وفرد 5 بلا امتراء فانفاز صديق بتصديق له وبالعروج صدق وفاء أهله
وهذه عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة نظيم تلك أحمد المرزوق من ينتمي للصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي خير من قد علم والآل والصحب وكل مرشد وكل من بخير هدي يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل ونفع كل من بها قد اشتغل أبياتها مزن بعد الجمال تاريخها لحي غر جمال سميتها عقيدة الأوام من واجب في الدين بالتمام وصلى الله على سيدي محمد وعلى آله وصحبه وسلم كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وأباس كذا عمته صفية ذات تيذا وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لقدس يدرى وبعد إسراء أروج للسماء حتى